اهلا حبايبي، رجعت لكم بسلسلة ثانية من خليجي كرافت السيرفر، ويلا بينا. لا تنسونا بال like والاشتراك، ما بقى شي نوصل على عدد هواية و let's go. طبعا احنا هذا دورت على موارد هواية، جمعت موارد، انا هواية جمعت اكيد وموارد وهاي، خلنا نروح نكمل بالسيرفر الجديد اللي هو طبعا الشباب هسوي لنا يمكن بيت صغير، بيت صغير. اي والله، ليش ما اسوي بيت صغير هنا؟ أنا ما يصير نسوي بيت صغير. راح نروح نسوي لنا هلا بيت. والله راح اسوي بيت صغير، يعني على قدني. طبعا شباب كل حد تقول لي ليش ما تخلي الخط؟ لا، ما اقدر، يعني يصير مزعج. سوي هيك شباب، هذه وحدة. لا، على بيت على قدي، بس هذا السلسلة الثانية أنا أقدر أسوي بيت على قدي، أقدر أسوي. خلني أجمع الخشب. كملت هنا هيك، هو صار كمل البيت الأسطوري الجديد. خلنا نحط هنا. تمام، كلش حلو صار، كلش حلو، كلش حلو، يعني جدا صار حلو. خلنا نحط لنا باب هنا ونحط شنو والله هذا البيت الجديد الصغير. وصلنا لنهاية الفيديو، وتقولوا لي قيموا لي هذا البيت 10، قيموا لي البيت هذا انا سويته جديد. تنسونا بال like، وانتاني نكمل الحلقات الجديدة اليومية اصور، ونقول bye bye. كان معاكم اوكي.